السلام عليكم متتبعين ديالي، كي داير؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيدة ان شاء الله. دايرها على الشمس. كما تشوفوا دابا راني غاده الرحبه نشوف علي كاين في الرحبه وغادي نصور لكم. المهم لا لقيت شي حاجة ما يتصور ولا لقيت كندير نصور لكم، غادي نصور لكم الصراحه، حيت الرحبه قريبه منا. اليوم راه الحد، غير السويقه اللي عامرة ماشي السوق. كما شفتوا رحنا البارح كنا خدامين في السبت، دابا الحد السويقه عامره، حنا غنمشيو ليها. هانتوما تبارك الله، شوفوا اخوت، الخير راه كاين صراحة عندنا في البلاد، خاصنا عرخه. تبارك الله تيقراو في هاد العواشر تا هما، الله يسهل عليهم. هادو هما الرجال، هو انه تيقرا وتيخدم، ماشي وحدين اخرين تيدوروا يحقروا. راه اللي شي كويس تعاونوا معاه، واخا حنا الدار عا قريبه. هاد الليمون صراحة هانتوما، والله الا مسكين تيعصر الليمون bio. شوف ما كاينش عالصباغه ولا d'origine. سيدي سليمان مدينة عاصمة الليمون يا سيدي سليمان. الموس، الموس، باردة. والماء بارد، قرعه مثلجه. كلشي موجود. هادشي علاش. باردة، البرود البرود. الدنيا شي تصاوير. باردة. بارد بارد. قرعه. الشقر اعطيه. هاي باردة، هاي. هاي باردة. اعطيه البارد، اعطيه البارد، راه كاين الصاد. عمو هادشي اللي عمو. زيدوا دريهم، زيدوا دريهم، تعاون معاه مسكين، راه انت. العواشر هذه. الليمون راك غالي. عنده داك الشيء فريق. باردة، البرود البرود البرود. قرو اللي بغى يبرد العصير تيشوف. باردة. الحرفة من مولات الملوي، مولات العصير. شنو هو؟ تيجيو فيا، بسم الله، الله على الليمون طبيعي، ها بسم الله. باردة. طبيعي. نعم. فيتامين سي. باردة. والليمون حلو بلا سكر، طبيعي. البرود البرود. حرارة. باردة. سوم سوم علي سوم. شحال عطاوك؟ 55، كنت بغيت نبيعهم كاع، ما تشاور كاع، ما تقلب عليهم ولا رزقي هذا، ما نكذبش على رزقي، ماشي عاد ديال المحل. وشحال قاطع دابا؟ بشحال قاطعهم؟ بشحال قاطعهم؟ قاطعهم 160. 160. إيه. بجوج؟ إيه. او سير انا على الشيطان، هادو عالفهم pistache ولا acajou ولا القرق. يلا قول وقول شي ثمن ديال المعقول، هدر. عطيني 55. الواحد. اي، وباغي فيهم 60. الله يسهل. وانا. الله يسهل لك. وبصحتي الاخر ولا الله خليتيهم. يسهل لك، غنحطك هكاك. وحطيني براسي بكل شيء. والله الا الخوت لا الشناقه راه شوية داين على التهمة. باش نقول لكم انا راه الكساب راه تيجبد الفواد لعباد الله، راه جالس تيشرق اليوم الكساب في عباد الله، عاد تيجر من غلمو وتيطلب 80,000 ريال. خروف قد الجرو ما تعطيوش فيه حتى 4000 ريال، ولكن راه حنا المواطنين اللي دايرين هاد ال grade ليهم. احنا ما خاصنا من حتى العيالات بولادهم راه تيبكيو عباد الله، راه ما عندهمش باش يشريو، راه الموظفين داخلين تيبكيو، راه بزاف هاد الشيء. ايوا دابا المتتبعين ديالي، بعد ما فقصوني السبابيه مزيان صراحة، انا واخا شريت والله الا راه بقاو فيا الناس، الصراحة بقاو فيا الناس والله الا. اليوم مشيت دخلت لتما حيت علي كان تما، مشيت عندو باش نقول ليه راه حنا غنخرجوا، كان شاد مع صاحبو، جاب شي حاجة وقال لي اجي عاوني شد معايا وهداك الشيء. ايوا مشى معاه. بالحق هما صراحة صاحبو تا هو داك السيد كان عنده الثمن مناسب، باع داكشي اللي قسم الله ومشى في حالاته. هي هذيك انا من تنسول ديك الاثمنه والله تتعصبت وسط السوق وبقاو فيا الناس، كان اللي ناقصاه مسكين فلوس ما عندوش باش يكمل. صافي بحال تاثرت. المهم جيت الله يكون معنا ومعاهم. مشينا فرحنا الدراري داكشي اللي قسم الله. انا غنشارك معكم شنو شرينا. المهم هادشي هذا مقبط الايه وستيك وداك التخربيق ديال الايه. ها هي ايه بيجامه المعلومة اللي اي بنت كتلبسها في العيد الكبير. انا صراحة كيعجبوني راه بحال هذه انا لابساها، ولكن دائما خصني فوقها شي حاجة، راه حقاش ما يمكنش ماشي بحال البنيات باقيين صغار راهم كيتعراو داكشي. دابا حنايا راه ما تنقدروش. ها هي ديال ايه حتى الغدا ان شاء الله تشوفوها لابسه. وشوفوا ليا قولوا لي هذه لمن؟ هذه الريتاج. الريتاج راه ريتاج وليتو كتعرفوها، بنت خويا. لقيت هاد القنيطره تا هما وخديت لها وحيده. صراحة رخاصين في الثمن، هذيك الكبيرة 600، هذه قولوا لي شحال دايرة؟ 260. والله الا خديت انا. المهم واحد الشال ها هو، مبقاش عندي شال حتى الغدا تشوفوني دايرة، ها هو صافي. خديت هنا واحد الكولون ليا انايا، مبقاش عندي، ما شريت والو صراحة، ما شريت حتى حاجة. هادشي اللي خديت. هاد البلايغات عجبوني لقيتهم ب 30 درهم، ها هما. خديت بلايغه ها هي زوينة 30 درهم زوينة. امير كي قال لك انا اللي شريت كثر منكم تقاشر ديال الامير هادو. شوفوا لي على البليغة، شوفوا لي السي امير شنو ولا خدا. بلدي. ها انتم البليغة ديال الامير تبارك الله كي دايرة، شوفوا زوينة ياك، فنه هاد البليغة خديتها ليه هكا قاصحة بعدا، ماشي بحال هذوك ديال اللي كدغيا كي لا زوينة هادي دابا زوينة. يقدر يمشي بها للمصلى. الاخرى واحد المرة لبس البلغه مشى بها غير للمصلى وجا وهي تحلية. هذوك ديال 30 درهم، هادي زوينة خديناها ب 60 درهم صراحة زوينة مخيطه، وغير بقات عنده غير هادي وخلى لي خلى لي زعما ب 60 درهم، ما هو راه كيبيعها بكثر. خديت ليه هاد الفوقيات كان حتى هو شهوتو فيهم وتا انا الصراحة، حيت هادو ما خديتهم ليش، كنت كناخذ ليه هادو كانوا شوية باقيين دايرين الثمن صافي. من هاد العام لقيتهم ناقصين فيهم الثمن وانا ناخذها ليه الصراحة. ها هي الفقيه ديال الامير، ها هي نتوما قولوا لي كي جاتكم. ايوا تنفرحوهم. المهم داكشي اللي قدرنا عليه الدراري، حتى هو شرا من تحت حتى الفوق صافي مع هادي. المهم ضروري داكشي جديد امير، المهم داكشي تيبغيه من الاول حتى الاخر وصافي. خدينا العطريه ضروري من العطريه جديدة، راكم عارفين ريحه العطريه في كوزينه تتعجبني. المهم هي العطريه كاملة هنايا خديتها. خدينا شوية البرقوق ها هو، شوية الزبيب، واخا الصراحة ما كنديروش المرقه حنايا بزاف الا لا جا شي واحد هكا ولا. خديت هاد الكاوكاو وشوية ديال الزنجلان، قلت غندير واحد غريبة ولكن صراحة ما نديرهاش، نقدر نصايب غير شي كيكة دابا حتى مورا العيد. عاد اصلا حنا الصراحة باش نقولوا الحقيقة صباح العيد كناكلوا كيكة وكاس الحليب، تبقى الطبلة محطوطة. اما العيد الكبير الصراحة ما كنكلفش على راسي وما كيجي عندي حد، ما كنمشي عند حد، حيت العيد الكبير يلاه في الصباح الله تقاتلي. المهم ضروري غنصايب شي حليوه هكا لا جا شي واحد. المهم ها هو الكامون، العطريه جديدة، كلشي، القزبر حبوب باش نديرو القديد والكرداس، كلشي موجود. الثومه هذه مطيشه الحك شريتها باش ندير شوية في التقليه حيت كنديرها انا في الدواره. ايوا هادشي اللي كاين. المهم اي حاجة تنشاركوها معكم المتتبعين ديالي. وواحد الحاجة اخرى غادي واحد توضيح وصافي بالنسبة للناس اللي لقاوني في السبت كيتفرجوا في القناة ديال الحساكي وديال عائلة با قاسم. بالنسبة للناس وواحد ال commentaire حتى هو كان جاني، انا بغيت نوضح لكم، انا راه غير تشديت معاهم في الفيديو وما كنتش عارفه انايا هذيك القناة جاية ديال عائلة با قاسم، ما كانش عندي العلم باش مشيت نشري انا العيد من تما، ما كانش عندي العلم هذاك النهار هما جايين لتما. الصراحة كنت عارفه الحساكي جاي على اساس يدي شي خروفات، ولكن ما كنتش عارفه راهما جايين باش يصوروا. انا راه تلاقيت معاهم غير بالصدفة. بالنسبة للناس اللي مشاو غالطين وقالوا لي تستاهلي في السوق ومبروك عليك وراه شفناك وشراو لك العيد لا الخوت، انا مشرا ليا حتى شي واحد العيد، وماشي زعما انا كنتكبر ولا كنقول لا راه ما شراوش ليا ولا كان زعما تنضرب في شي واحد ولا لا. هذيك مبادرة لليتامى واللي ما عندهمش باش يعيدوا، حيت هذوك الناس المحسنين عاطينهم الفلوس على حساب اليتامى، على حساب الناس اللي ما عندهمش الراجل، اللي ما عندهاش المراة مسكينه باش تعيد لوليداتها وداكشي. اما انا خو الخوت الحمد لله خدامه، ما كاينش ناس غيشريو ليا اصلا، وهما هذاك اللي عند زاحم فيه انا خاص يستافد منه واحد اخر اللي مسكينه ما اصلا محتاج، اللي محتاج. انا. حنا الحمد لله كاملين تحت الله، كل واحد وظروفه، كل واحد وهذا، ولكن ماشي حتى لديك الدرجة. حنا كاع واخا ما يكونش عندنا كاع باش نشريو دابا حاليا، راه نقدروا كاع نتسلفوا ونشريو وغادي نرجعوا، حيت حنا كنخدموا. واحد خونا مسكين راه قدروا دوك العيالات مسكينه، بحال المراة اللي قالت لي راه خدامه غير 3 ايام، يلا خدمت 3 ايام، 3 ايام مسكينه شنو غدير لها؟ ما تشري بعيد، ما تشري بعطريه ما والو. راه خوت انا بغيت غير نوضح لكم، راه ماشي زعما تكبر مني ولا هذا، غير باش ما يبقاوش الناس عندهم واحد المغالطات، وحتى دوك الناس ما ياخذوش واحد التهمة بانني انا خدامه على راسي براجلي تنخدم في السوق، وجاو عندي الناس القيطون وعارفيني خدامه في السوق يقولوا خلاو مثلا. وبالنسبة للناس كيكونوا قرابين ليهم في الدوار وداكشي، خلاو هذيك فلانه ما عندهاش ومشاو شراو لهذيك راه خدامه وراه عندها القيطون وطاطا. لا، انا هادشي علاش بغيت نوضح، راه ما شراوش ليا الخوت وراه شريت بفلوسي. انا غير من تلاح الفيديو ديال عند الحساكي، السيد راه كيفطر عندي client ديالي، عرفتو ملي عرفتو كنت انا باقا ما شارياش وعجبوني هذوك الخروفات والثمن مناسب، الله يسهل عليه الصراحة دار معنا ثمن مناسب. راه صافي صونيت للسيد، هزيت النمرة وصونيت للسيد وعيطت ليه ونعت ليا ومشيت قضيت من عنده الغرض. جاو هما لقاوني تما بالصدفة، تصورت معاهم، ماشي شراو ليا. هادشي اللي بغيت نوضح لكم وصافي، باش انا نبقى عاوتاني مع مغالطات ما كاينينش، وهادوك الناس عاوتاني ما يبقاوش عليهم شي هضره راه خلاو مسكينه الناس ما عندهمش ومشاو شراو لسهام ولا لا. خوت صراحة ما شراوش ليا، الحمد لله انا براجلي بخدمتي قادرة الحمد لله نشري العيد لوليداتي، شريت داكشي على قد جهدي، قد المستطاع، والحمد لله والشكر لله، والله يسهل على خوتنا المسلمين. ولو وحنا شي حنا كون لقينا عندنا شي حاجة نعاونوا بها، ما كرهناش، ولا تكون غير هي شي. انا حق الله العظيم لا نهار السبت كنقول يا ريت يا ريت كون كانت مثلا زايدة عندي غير واحد 1000 درهم موفر عندي، نكمل على هذوك الناس اللي باقي ناقصنهم 100 درهم 200 درهم، هذا ما نخليهمش يمشيو بلاش، حيت اللي ما عطى من القليل ما يعطي من الكثير. والفيديو ديالنا هنا غنحبسوه، وبسلامه عليكم وعواشركم مبروكه، ونتلاقاو ان شاء الله غدا ان شاء الله العيد غدا ان شاء الله نتلاقاو فيديو اخر. بسلامه عليكم.